متفقين احنا. Okay، اجينا على ال DJ هنا، نبلش نحسب مترين. حسبنا مترين، الامعاء ما نقصها، الامعاء تبقى مثل ما هي. نشيل الامعاء نربطها وين؟ محل ال pouch. خلصت العمليه. Side to side. Okay، خلصت العمليه، تمام. هلا شو اللي راح يصير؟ راح يصير الاكل اللي ناكله من هنا، من ال esophagus، ينزل بال pouch، وين يمر؟ بهذا، ويروح لوين؟ ينزل لجوا. بس يبقى عندنا هذا اللي جاي من البنكرياس ومن ال liver، راح يجي من هنا، وين يمر؟ يمر على ال stomach. جزء منه وين راح يروح؟ بال gastric pouch. راح يصير incidence of marginal ulcer very high، لانه هذا بانزيم هوايه يجي لهنا، ال reflux very high يزداد عند المريض. بينما بال Roux-en-Y gastric bypass لا، انا فاصلهن. هذا ال alimentary limb طلع عن ال biliopancreatic. ال biliopancreatic لما يصعد لفوق رابطه لجوا، وهذا اللي مصعد لفوق، هذا نازل لجوا وهذا صاعد لفوق، فالامور عندهم مختلفه. لذلك ال Roux-en-Y gastric bypass هي شنو؟ هي standard. ال mini gastric bypass هي وقت اقل، كلفه اقل، لانه stapler ات مو هوايه، بس ال complication مال المريض وال complain مالته اكثر، يبقى at least.